كينغ مدرك من الكبار وناس مارساي sans oublier كوبرا نوار production كاميرا سبيطار. اليوم رانا موجودين في قلب تاع برج بوعريريج bien sûr، voilà BBA برج بوعريريج. voilà اليوم عندي dédicace spéciale للاخت نانو بوشنافه bien sûr son anniversaire. voilà حبيت نهديها الاخت نانو بوشنافه. نقولوا لها voilà happy birthday to you، happy birthday to you، happy birthday to you نانو، happy birthday to you. voilà نانو رانا نخمو عليك voilà بزاف، وانا ما نسيناكش. غدوه على بالنا بلي l'anniversaire، نتمناو لك ان شاء الله الشفاء، ونتمناو لك ان شاء الله ربي يعطيك الخير، يعطيك صحتك، يخليك لولادك، voilà وكنت عمر مديد وصحة من حديد ان شاء الله يا نانو. voilà à part ça sans oublier bien sûr سعاد يا عبدو ثاني، خونا عبدو ثاني، ان شاء الله نتمناو لهم السعادة. voilà سعاد رانا ما نسيناكش ثاني. voilà زكينكا راكي تشوف فيه زكينكا، voilà بالخطو تاعو بالقموشه تاعو bien sûr رانا نخمو عليك يا سعاد، ربي يعطيك صحتك وربي يخلي لك. ونزيد نقول لك ثاني bon anniversaire سعاد. voilà sans oublier ثاني عبدو، ربي يجمعكم في ساعة الخير ان شاء الله يا رب العالمين. sans oublier ثاني ديار السمش، ديار الرحمة، صالون بي، الدنيا كاملة الجزائر، وتحية الجزائر، تحية الجزائر، 1 2 3 viva Algérie bien sûr. sans oublier الشعب الجزائري بالخص la femme algérienne bien sûr، la femme algérienne ثاني نتمنى لها ان شاء الله tout le bonheur، la joie de vivre ثاني pour toutes les femmes algériennes bien sûr. وربي يخليكم لينا وربي يسعدكم في الدنيا وفي الاخرة ثاني. وانا نقول لكم بشوية ونسيت ندير لكم des surprises. à tout de suite، السلام عليكم. هذه ديك نانو نانو، voilà انا نخمو عليك sans oublier ثاني سعاد وعبد ثاني خونا الصغير ثاني، ياكم شفتوه بالتريكو الاحمر تاعو والكاسكيطه شبابه. attention sans oublier ولا البرج toujours شبان. ها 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 à tout de suite نانو. شوية هذا فتح احبس احبس هاني طحت c'est bon هكا صح. hop voilà هذه اصحاب البرج كاع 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 من الكبار والصغار والناس الصغار صغار صغار صغار. hop à tout de suite là merci. وانا حبي الاول حبي الاخر انت يا لما يا لما انت يا شابه نبيك ونعشق فيك اكثر واكثر واللي تأثر فيا غيرك يا با. حوست وشاف قد partout ومازال ما لقيتش وحدة كيما انتيا. هاسي ولا قابل عينك surtout شابين وندوب. voilà زكينكا ما دراك من الكبار وناس مارسي sans oublier كوبرا نوار production كاميرا سبيطار وخونا عبدو sans oublier سعاد. voilà نانو هذه من عهد وفى ومن وفى دخل الجنة comme je t'avais promis. voilà نقول لك نانو je pense à toi، bon anniversaire bon anniversaire bon anniversaire، وان شاء الله نتمناو لك السعادة، tous les meilleurs vœux bien sûr، la santé، l'amour، beaucoup d'argent, beaucoup d'argent, beaucoup d'argent, et surtout la santé, la santé, la santé. Sans oublier ثاني ربي يقبل صلاتك ثاني يا نانو، وربي يهنيك ويسعدك في الدنيا وفي الآخرة إن شاء الله. Tous mes meilleurs vœux. Voilà, نقول لكم vive l'Algérie avec ce dernier mot, bien sûr, sans oublier l'Algérie, bien sûr, et sans oublier la femme algérienne. C'est un symbole pour nous, la femme algérienne, c'est un symbole pour nous. Voilà, sans oublier ثاني, voilà, نقول لكم des petits paquets d'amour, ثاني نانوم يعني نسيتهم, voilà, des petits paquets d'amour, on vous embrasse tout le monde. Voilà, نقول لكم ابقوا على خير ان شاء الله، ملاقات الخير ان شاء الله في الحصه القادمه ان شاء الله. زكينكا لما دراك من الكبار وناس مارسي في برج بوعراريج. Voilà, ورانا نسلموا عليكم بزاف بزاف يا ناس باري ثاني، ناس باري وناس مارسي ثاني. السلام عليكم.